السلام عليكم خوتي، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، صلوا على محمد. عيدكم مبارك، كل عام وأنتم بخير، وينعاد عليكم بالصحة والعافية إن شاء الله. خوتي متوفرين فراخ حسون البيع، طالعين سيرانق الله يبارك، ما سامعين والو، ورقة بيضاء بربي إن شاء الله تاع القام، مروضين كلش. هم كاين هادو الله يبارك، هادو c'est bon راهم ياكلوا وحدهم، وعندي هادو الله يبارك راهم ياكلوا وحدهم، هام bonne taille ما شاء الله. هم غير درك كانوا يخطخطوا، هم يخطخطوا يعيطوا عليا، شوف كي يشوفوني يفرحوا بيا، راهم يعيطوا. هاو هذا يخطخط déjà، هاو قاعد يخطخط. هاي la race هذي ربي يبارك اخوتي ما شاء الله. ها ما يخافوا ما يحوس ما يخاف ما والو، طالع سيران يخطخط قدامي، ورقة بيضاء راسو فارغ اللي direct تلقى. عندي الخير ثاني خاوتي، ها هذيك فيها خمسة، هذيك فيها خمسة، وهذه إن شاء الله فيها خمسة. هاي la race خاوتي ما شاء الله، la race secteur، secteur الله يبارك، هذو كامل تاعنا secteur، تاع ال secteur تاعنا هذو. ها استنى نقرب لكم تشوفوا الشكل. ها صدرو زرزور يا ربي يبارك، ها زرزور يا هشام اخويا، ها الله يبارك. هاي هذو secteur تاعنا كامل، vrai parfait هذا ما شاء الله. ها ظهرهم مدمعين. استنى نولد، شوف كيف يعيطوا عليا، شوف شوف الله يبارك فيك. انا امهم وانا باباها، مروض ما يخاف ما والو هذا، الله يبارك ما شاء الله. هاي هاي ارواح، هاي هاي شوف نوري لهم سيران. شوف شوف هذا ثاني، شوف ما شاء الله. شوف هذو vrai parfait تاعنا خوتي، la race تاعنا المهتم يتصل. هاو هذا ثاني الله يبارك، هذا ثاني ما شاء الله. ها ما شاء الله هذا ثاني، هذو اللي راح نبعث لك منهم ان شاء الله. بارك ما شاء الله، vrai parfait la race تاعنا خوتي. هذا الثاني ما شاء الله، هاي la race الحمراء خاوتي، هاي شتلة حفاظة هذه ثاني ربي يبارك داو منها، وكل عام يديو منها. هذه هي la race الحمراء. ها سمع، هاي la race الحمراء خاوتي ما شاء الله. la race هذه تاع حفيظة وكلش، هم طالعين سيران كاع، هم تفطموا اظن déjà ولاو ياكلوا واحد. هذا الثاني vrai parfait la race تاعنا، هذه هي الشتلة الحمراء خاوتي تاع الحفيظة. هاو هذا الثاني ما شاء الله، هذا الثاني ما شاء الله متفطموا، هذو عمرهم شهر و5 ايام. هذا الله يبارك، شو الله طاير ربي يبارك، طاي واحدة في ربعة، ثمانية بات منهم واحد كانوا خمسة. الله يبارك، شو الله طاير ربي يبارك، طاي واحدة في ربعة، أخوهم ثاني خامس بعتو طاي واحدة كامل. المهتم يتصل، مباقيين خاوتي طالعين بالسيران، هاو يخطخط قدامي، هاو يخطخط، هاو يخطخط الله يبارك. هذاك اللي في الطرف وحده، هاو قاعد يخطخط، هاو يخطخط. بتعرفوا بلي شتلة قوة خاوتي، عمرها شهر وثمانية. هاو يخطخط خطخط قدامك ما عندوش مشكلة. ها هاي خطخط خليه يسمعوك، خطخط هاو يعارك فيهم باه يبعدوا عليه، يقعد يخطخط خطخط. اي خطخط خطخط خطخط. ها هو هذا اللي قدام القرعة déjà ويخطخط قدامي. ها ما شاء الله. ها اللي يشوف يقول الله يبارك يا خالتي. شتلة في القوة، ربي يبارك. وهذه هي خاوتي، السلام عليكم ورحمة الله. المهتم يتصل في ال numéro هذا 0667 72 27 48. مهتم يتصل خاوتي، نزيد نعاودوه 0667 72 27 48. هاوي خدخد خاوتي، ها شابة، ها شابة، تعرف باللي راس ربي يبارك. هذو 16 يوم يخدخدوا، 16 يوم الذيل تاعو قد الظفر يخدخد، ما عندوش مشكل ما شاء الله. هيا خدخد خليه يسمعوه، شوف كي نجي نصورو يحشم. هيا خدخد، كي تدور الكاميرا يقعد يخدخد، انا ندور ال portable يسكت. سما معاه خاوتو، شوف كيف يعكسو فيه خاوتو. هذوك كنت عزلهم كل واحد وحده وما بقاوش يسكتوا، الله يبارك. هاي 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 هذو تفطموا صايع، هذو عولوا ارواح، هذو مازال، هذو راهم يعيطوا. ها هاي الله راس ربي يبارك. ثاني هذه بري تاعنا. هاي مهتم يتصل اخوتي ومش مشكل. بارك الله فيكم اخوتي، والسلام عليكم ورحمة الله.